Histoire جبناها من عالكبار، يلعبوها دراري صغار. يا الدنيا اللي راح وجاي ما يخزر فيا. الشيخ راك تهدر وحدك. جابك ربي، جيب كرسي وروح اقعد قدامي نسحقك. ما تخلق، هاني جاي راح نجيب كرسي ونجي. غير الخير يا شيخ. وبنت عمك وش نديرو معاها؟ مازلت تهدر في هاد الهضرة يا شيخ، هدرنا وخلاص. كيفاش نقول لعمك انت يا دوكا؟ يا شيخ القلب وما يريد. بابا الله يرحمه كان غير يكح نقولو ايه، وانتوما وليتو ما تقدروا ما والو. يا شيخ حبيت نمثلك عقلية تيام من عندي. ايه وهو البرد. تحب خوك ما يهدرش معاك تعادي ويعاديك. زين راك جايبها. تحب ندير خاطرك نتزوج بيها ومن بعد نطلقها وانت تحصل مع اخوك. ايه روح برك. ما تقلقش روحك يا با، من ديك البلاصة جامي تندم عليها. بويتا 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 تفكر صغرك فيها، بويتا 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 شكون اللي ملعش فيها. الحمد لله المكتوب اللي جاب بنت وليد، الحمد لله الحمد لله. أما أنا قلت لكم نجيبوا بابيش، قلت لكم. الله يبارك يا بنتي، حتى انت ما عندي ما نقول فيك. ميرسي ما العزيزة ميرسي. كيما هاكي فرحانة بوليدي، ربي يسعدك. يا ستي يعطيك الصحة يا ستي، دودو انتي ربي يكملك ربي يكملك. امين يا بنتي امين. بويتا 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 تفكر صغرك فيها، بويتا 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 شكون اللي ملعش فيها. يعطيك الصحة يا الإمام كي جيتنا. انتوما اللي يعطيكم الصحة، وان شاء الله ربي يبارك في هذا الزواج والكوبل هذا ينجح في حياته ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله تكون كيما رانا متمنيين وما يحشموناش ان شاء الله. يا بابا اضحك مع الناس كيما جات راني قابلها. بنتي عندها بزاف فشوش، تدير واش تحب وتعرف حالة مازوزي. حتى انا وليدي الكبير والمازوزي. الله يبارك الله يبارك، ربي يطول العيش ان شاء الله. راني خليتها لك امانه وتهلا فيها ما تقبلهاش. هذه مرتي انا، ما تخافش عليها ما نزعفهاش. الله يرحم حسني قالها. هاي نبداو الخطبة وهذه البداية مازال. سامحنا يا شيخ والله غنتينا بفتحه. حبيت نقول لك بك حاجة. نعم يا بنتي وش حبيتي؟ لا حبيت هذاك الذهب اللي قلت لي عليه، وجديه لي باش كي رايح نديه معايا. معليش يا بنتي عينيا نعطيهم لك. وش راكم تقولوا؟ خليهم يا ميمتي راهم يقصروا برك. انا حاسه بك يا اختي كي تروح عليك الطفلة. واش تحبي الله لا يفرق مؤمن. نروحوا نشوف الفاتحة وانا لاحقة. يا بنتي احشمي غير الرجال اللي راهم قاعدين تما. بابا ما سمعهاش راني هنا. وادي الكل يدخل الثاني، نساء ممنوع يدخلوا في وسط الرجال. يا بنتي عزيزة خرجي خلينا نكملوا مع الرجال. OK بابي OK. هذه مازال ما دخلش للدار ولا دايرة. الله يجعل الخير الله يجعل الخير. قلت يا بابا قبل كيما كانت. الله يهديكم، هيا نبداو الفاتحة خير نرسخ كل شيء. هاك في داري يا شيخ، وين تروح هذا؟ يا أخي حالة يا أخي. هاي نبدأ بسم الله. الله يرحم هذاك الفم. شكون ولي امرك يا عبدو؟ هاو بابا هنا. الله يبارك. ابداو. هاي بسم الله. يا سي حوحو واسمع بنتك. واسمع دودونا يا شيخ. الله يبارك. أقابل تكون بنتك دودونا زوجة عبدو. وانا قابل يا شيخ وش رانا نديرو هنا؟ الله يبارك. يا عبدو شكون ولي أمرك أنت؟ الشيخ بابا راهو هنا. واش تني الشيخ أنت؟ معليش يا خويا تعرف دراري تابك. ولا غير عندك الحق يا شيخ. المهم نولي الفاتحة تاعنا. وسماك الله. وسمني يونس يا شيخ. القابل يكون وليدك عبدو وزوج دودونا. راني قابل وش ندير؟ لا القابل ولا لا؟ بابا وش بيك تعطل فيه؟ راني قابل قول برك. راني قابل يا شيخ راني قابل. الله يبارك. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صدق الله العظيم. مبروك عليكم. الله يسلمك. عيد خمسة. مبروك عليك. انت تانيك مبروك عليك. عندك ما ديت. باين الله يبارك. يا دودونا درتي l'affaire. حنايا دراري صغار نلعبو كيما الكبار. شوفونا كيفاش دايرين مثلو كالممثلين. بويتا بويتا تفك صورك فيها. بويتا بويتا ما كاش لي ملعب.